ملخص كتاب الغرفة التي شهدت الأحداث، مذكرات من البيت الأبيض. تأليف جون بولتون، بصوت علي شاهين. يعتبر الرئيس الأمريكي دونالد ترامب من أغرب الرؤساء الذين حكموا أمريكا، وذلك لقلة خبرته السياسية والطريقة الغريبة في تعامله مع موظفيه، والسبل غير التقليدية التي اتبعها لمحاولة حل العديد من القضايا السياسية التي تعتبر حساسة جدا لدى الأمريكيين. ولد أسلوبه العديد من الكارهين له الذين حاولوا مرارا وتكرارا عزله. ويعد جون بولتون من الشخصيات المهمة التي تعاملت مع ترامب بشكل شخصي بحكم منصبه رئيسا للأمن القومي، واستطاع معرفة العديد من الأسرار المهمة عن ترامب والتي حاول إخبار العالم بها في كتابه. فما هي هذه الأسرار التي حاول ترامب بكل سلطته منعها من الخروج للعلن؟ الفصل الأول. يعتبر منصب مستشار الأمن القومي من المناصب الحساسة، ويواجه صاحبه العديد من التحديات التي يجب عليه تجاوزها. يعد منصب مستشار الأمن القومي من المناصب المهمة، ويحتوي على الكثير من التحديات الكبيرة والشائكة والخطيرة في نفس الوقت. ويجب على مستشار الأمن القومي الموازنة بين الاختلافات والنزاعات الشخصية لكل المحيطين به، ومعرفة الطريقة المناسبة لاتخاذ القرارات المصيرية. إضافة لما سبق، فإن هذا المنصب يزداد صعوبة مع رئيس غريب الأطوار كدونالد ترامب. في البداية وافقت على هذا المنصب بسبب المخاطر التي تحيط بنا، ولأنني أعتقد أن لدي القدرة والخبرة لمواجهة هذه المخاطر. وأكثر ما كان يجعل من ترامب شخصا مرتابا من كل شيء هو عدم معرفته بسير الإجراءات السياسية، وعدم قدرته على اتخاذ القرارات الحاسمة. فقد كان يعتمد على علاقاته الشخصية مع رؤساء الدول، وعلى غريزته في اتخاذ القرارات، وعلى مهاراته الاستعراضية التي كان يتباهى بها على قنوات التلفزة. والكل يتفق على أن السنة الرئاسية الأولى له كانت فاشلة بكل المقاييس. وكان نظام عمل ترامب فريدا من نوعه ومختلفا عمن سبقوه، إذ كان يبدأ يومه الرسمي قبل موعد الغداء بقليل، على عكس جميع الرؤساء الذين يبدأون أعمالهم منذ الصباح الباكر. وكان يقضي صباحه بالتحدث عبر الهاتف مع أشخاص خارج نطاق الحكومة أو مع بعض المسؤولين الحكوميين، وكان يناقش أحيانا مواضيع ليست مهمة أو يتحدث عن انتقامه من بعض الأشخاص. الفصل الثاني. لم تنجح التدخلات العسكرية الأمريكية في ردع النظام السوري عن استخدام الأسلحة الكيميائية. في عام 2017 نفذ النظام السوري هجوما كيميائيا على مدينة خان شيخون، وردت الولايات المتحدة على هذا الهجوم بإطلاق 59 صاروخا من نوع كروز. والمؤسف بالأمر أن هذا الهجوم لم يوقف النظام السوري، ففي عام 2018 نفذت قوات الأسد هجوما جديدا ضد مدينة دوما وعدة مواقع مجاورة لها، وكان هجوما كيميائيا يرجح بأنه كان بمادة السارين إضافة لمواد خطيرة، مما أزعجنا بشدة. وفي وقت لاحق اتصل بي رئيس وأخبرني بأنه ينوي تدمير القوات السورية. وأعلمنا الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون ووزير خارجية بريطانيا بوريس جونسون استعداد بلادهما للمشاركة في الهجوم. كان هدفنا الرئيسي من التدخل العسكري وقف النظام السوري عن استخدام الأسلحة الكيميائية، وليس الإطاحة بالأسد أو التدخل بالحرب الأهلية. وتم الهجوم العسكري، واعتقدنا بأننا سننجح في ردع الأسد. ولكن بعد مرور 13 شهرا نفذ النظام هجمة كيميائية جديدة. وعندما وصلتنا أخبار تفيد بأن الأسد سيشن هجوما كبيرا على إدلب مع قيل المعارضة، أمرت رؤساء الأركان الحربية بتجهيز خطة الرد في حال استخدام الأسد الأسلحة الكيميائية مرة أخرى. كما أن بعض الأحداث ساهمت في جعل ترامب يفكر جديا بالانسحاب الكامل من الشرق الأوسط، كالهجوم الذي شنته الميليشيات الشيعية على سفارتنا في بغداد. ولكن ذلك كان دون إدراك منه للبعد السياسي الخطير جراء هذا الانسحاب،
إذ إن هذه الخطوة ستدمر خططنا ومصالحنا في المنطقة ومصالح إسرائيل وأمنها ومصالح حلفائنا العرب بسبب التهديد المستمر الذي تسببه داعش مع زيادة النفوذ الإيراني في الشرق الأوسط. اقتباس: من الناحية المؤسسية لا يمكن إنكار أن الانتقال الرئاسي لترامب والعام الأول من عهده كانا فاشلين بشكل لا يمكن إصلاحه. الفصل الثالث: كان الملف الإيراني من أكثر القضايا التي طرحها ترامب في اجتماعاته السياسية. كنت مهتما جدا بالملف الإيراني لطبيعة العقائد الدينية الثورية لقادة إيران، كما أن انسحاب ترامب من الاتفاقية النووية مع إيران أدى لزيادة مخاوف إسرائيل من إعادة تسلحها. ومع مرور الوقت بدأ اهتمام ترامب بالملف الإيراني يقل، مصنفا إياه بغير الخطير على أمريكا. لكن التطورات السياسية على الساحة الإيرانية أجبرته على إعادة مناقشة هذا الملف، ومن ذلك ازدياد حالة الاحتقان الشعبي في إيران ضد أمريكا. إذ ظهر هذا الأمر جليا في الهتافات التي تبناها المتظاهرون الإيرانيون والتي استخدموا فيها عبارات تتمنى الموت لأمريكا. وشهدت هذه الفترة تحسنا واضحا في الصادرات النفطية لإيران على الرغم من العقوبات الأمريكية المفروضة على هذا القطاع، وكان ذلك بعد حصول عدد من الدول على استثناءات لشراء النفط الإيراني. فأصدر ترامب قرارا بوقف هذه الاستثناءات وفرض عقوبات جديدة. نتج عن ذلك زيادة في التصعيد الإيراني من خلال انتهاك قوانين الاتفاق النووي وزيادة تسليح الجماعات الإرهابية. الفصل الرابع: لم تسفر قمم ترامب مع الرئيس الكوري الشمالي كيم جونغ أون عن أي نتائج إيجابية بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية. كان ترامب يهتم بالملف الكوري الشمالي وبلقاء كيم جونغ أون، أما أنا فلم أكن متحمسا لقمة ترامب كيم لعلمي المسبق بعدم جدية الجانب الشمالي بالتخلي عن برنامجه النووي أو إيقاف التجارب النووية الخاصة به. فقد اطلعت على تجارب عدة رؤساء بما يخص الملف الكوري الشمالي كتجارب أوباما وجورج بوش، وكنت ألاحظ بأن الكوريين الشماليين لم يهتموا بالمفاوضات الأمريكية إلا للحصول على وقت إضافي لإتمام تجاربهم وإيقاف العقوبات الاقتصادية المفروضة عليهم. كان مدير CIA بومبيو حلقة الوصل بيننا وبين كوريا الشمالية، وتم الاتفاق على عقد قمة في سنغافورة. حاولت كوريا الشمالية أن تجعل هذا اللقاء في مكان أقرب لضعف إمكانيات طائراتها المتداعية في الوصول بعيدا. وفي المراحل التحضيرية للقمة في سنغافورة لم يأتي أي فريق من كوريا الشمالية، مما جعلنا نعود إلى أمريكا. وكان ترامب يحاول إعلان إلغاء القمة، لكننا أقنعناه بالتريث قليلا. وبعد مدة وافق كيم على مقابلة بومبيو وأعلن نيته بإعادة التحضير لقمته مع ترامب. أراد ترامب عقد قمة جديدة مع رئيس الكوري الشمالي، وبعد عدة اتصالات بيننا تم الاتفاق على عقد الاجتماع في هانوي. في أثناء القمة اقترح كيم إغلاق موقع يونغ بيون مقابل وقف العقوبات الأمريكية. لم يوافق ترامب، وحاول دفع كيم لقبول تخفيض العقوبات بدلا من إزالتها تماما مقابل إغلاق موقع يونغ بيون. وبعد الكثير من النقاشات لم يتم الاتفاق على شيء. كان من الواضح عجز ترامب عن مناقشة القضايا الكبرى، مما أبقاه حبيسا عند موضوع واحد لفترة طويلة، وهذا ما أزعج ترامب نفسه. اقتباس: يعرف عن ترامب بأنه لا يتراجع أبدا عن أي كلام يقوله، بل في الواقع يتمسك بكلامه هذا أكثر حينما يتم تحديه. الفصل الخامس: لم يستطع ترامب حسم القضايا العالمية الكبرى فيما يخص المشاكل مع الصين والإرهاب في أفغانستان. في فترة رئاسة ترامب وسياساته المتخبطة استغلت الصين تطورها الاقتصادي فحسنت قدرتها العسكرية وزادت حجم ترسانتها من الأسلحة النووية والصواريخ البالستية، مما أقلق ترامب، وبدأ بالبحث عن طرق تضعف الاقتصاد الصيني لأنه السبيل الوحيد لإضعاف قوتها العسكرية.
والمفارقة أنه بنفس الوقت لمح للرئيس الصيني في قمة العشرين بمقدرة الصين على ضمان فوزه في الانتخابات المقبلة. على كل حال، لم تتوقف العواصف التي تأتينا من الصين، فقد ظهرت عاصفة جديدة، وهي جائحة كورونا، التي تتجه كل أصابع الاتهام فيها إلى الحكومة الصينية، التي قمعت أصوات الأطباء المعترضين ومنعت الجهود الخارجية لاحتواء الفيروس في سبيل إخفاء أنها منشأه. ومن المشاكل العالمية التي واجهت ترامب مشكلة إنهاء الحرب في أفغانستان، والتي استخدمها في برنامجه الانتخابي لينال ثقة مؤيديه. وبسبب أننا ننفق الكثير من الأموال عليها دون فائدة، كانت الغالبية العظمى تؤيد قراره. أما أنا فلم أوافق، لعلمي بالنتائج السيئة التي ستحصل لنا إذا لم نقضي على إرهابي طالبان. حاولت جاهدا إقناع ترامب بعدم الانسحاب، واتفقنا أخيرا على استمرار المفاوضات مع طالبان لوقف نشاطاتها الإرهابية وتقليل أعداد جنودنا هناك إلى حوالي 8600 جندي. قررنا عقد المفاوضات مع طالبان في كامب ديفيد، وقبل عقد الاجتماع بفترة قصيرة نفذ طالبان هجوما في كابول قتل فيه أمريكي، فغضب ترامب وأمر بإلغاء الاجتماع، ولكن عادت المفاوضات ونتج عنها توقيع اتفاقية في 2020. ومن جهتي فقد أعلنت رفضي للاتفاقية على تويتر لأنها تضفي شرعية على طالبان. حينها وضح لي ترامب غضبه من ردود الفعل السلبية من الجمهوريين والإعلام لإلغاء اجتماع كامب ديفيد، واتهمني بأنني أنا من سرب المعلومات المتعلقة بذلك. وبسبب هذه الاتهامات قررت تقديم استقالتي. الفصل السادس. قدم جون بولتون استقالته من منصبه في عام 2019 قبل الشكوى التي رفعت من أجل عزل ترامب. قدمت استقالتي من منصبي في 10 سبتمبر لعام 2019، وبعدها بدأت المعركة الحقيقية ضد ترامب، حيث رفعت الجهات المسؤولة عن تسريب المعلومات شكوى تطالب بعزل ترامب من منصبه بسبب قراراته المتعلقة بعدة قضايا مهمة وحيوية، وانتهت المعركة بتبرئته ورفع القيود الانتخابية عنه. وفي الفترة التي أنهيت فيها العمل على هذا الكتاب في محاولة جادة لكشف ما يدور خلف الكواليس المغلقة للبيت الأبيض، بدأ ترامب محاولاته لمنعي من نشر كتابي، وأمر بمصادرة جميع الوثائق الشخصية للمحامين الذين عملوا معي، وتم حجب حسابي على تويتر، وأمر بمراجعة الكتاب قبل نشره، وتم حذف العديد من الاقتباسات والمعلومات التي تخص اجتماعاته الخاصة مع بعض السياسيين. لكنني مع ذلك حاولت إدراج المعلومات التي أعتقد بأنها تهم القراء. فقرة بارزة من الكتاب. لطالما كنت أشعر بأن دور مستشار الأمن القومي يتمثل في الحرص على أن يكون الرئيس واعيا للخيارات المطروحة أمامه لجهة القرارات التي ينبغي عليه اتخاذها، والتأكد من تنفيذها من قبل الأجهزة الإدارية ذات الصلة. الخاتمة. لم يتخلى جون بولتون عن واجباته تجاه بلده على الرغم من كثرة الخلافات التي حدثت بينه وبين الرئيس دونالد ترامب وبين بعض الموظفين. حاول بولتون في هذا الكتاب توضيح كل الأخطاء التي ارتكبها ترامب خلال عملهما معا، ولكن ترامب كان يعلم الآثار السلبية التي ستترتب عليه إذا تم فضح كل تصرفاته المتناقضة والغريبة على عالم السياسة. لذلك عمل كل ما في وسعه لمنع نشر المعلومات الحساسة التي ستؤثر عليه وعلى صورته كرئيس للولايات المتحدة الأمريكية.